يعني كنوع من انواع الفضفضه كده يعني، والواحد شغال. كان في قصه كنت سمعتها عن 2 عمال شغالين وكده، فالمفروض ان هم رايحين يعني يصلحوا حاجه يعني معينه في واحده من ناطحات السحاب اللي هي فيها 40 دور و80 و90 والحاجات دي. فالمهم ان واحد من العمال دول قال له احنا لسه هنطلع لحد الدور ال40 وبتاع، خاصه كمان ان الاسانسير عطلان. فقال له بص احنا لازم نطلع لان ده شغلنا واكل عيش. قال له تمام. فبعد وقت وتعب ومجهود وبلاوي حرفيا طلعوا ووصلوا، وقال له بص احنا عندي خبرين جاي، خبر حلو وخبر وحش. قال له لا يعني ايه، مش ناقص يعني، قول لي الخبر الايه الحلو نفرح على الاقل من التعب ان احنا تعبناه ده، وبعديها بقول لي الخبر الوحش. قال له طيب بص، الخبر الحلو ان احنا وصلنا الدور ال40 اللي احنا عايزين. قال له طب والله خير الحمد لله، ده بقى بعد مجهود وتعب وعرق وبلاوي زرقاء وخلاص حلو جدا. ايه بقى الخبر الوحش؟ قال له مش دي العماره اللي احنا عايزينها، العماره اللي جنبها. بغض النظر ان الموقف ده ممكن يكون تأليف او حقيقي، بس هو ملفت حاجة مهمة جدا جدا جدا، ان الوجهة بتاعتك او الاتجاه بتاعك اهم كبير او اهم بكتير جدا جدا من الهدف اللي انت عايز توصل. الوجهة اللي انت هتاخدها عشان توصل هدفك، الوجهة اللي انت هتختارها، الكلام ده كله مهم قوي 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 تحدده وتعرفه قبل ما تروح للهدف بتاعك. هم هدفهم الدور ال40، بس كان انهي طريق هي دي اللي تفرق. نحدد ازاي الوجهة، او نحدد ازاي الوجهة بتاعتنا، او ازاي نحدد الوجهة بتاعتنا، ده ليه حاجات كتيرة جدا لازم يعني من ضمنها مثلا يعني تتعلم ان انت ازاي تاخد قرارات كويس، تبقى مسؤول عن قراراتك اللي انت تاخدها، تجيب ورقة او قلم وتخطط لليوم وتخطط للشهر وتخطط للاسبوع وتخطط للسنة بتاعتك. على سبيل التخطيط يعني في مقولة حلوة جدا يعني، هي ان كل دقيقة انت بتاخدها بالتخطيط بتوفر قصادها 10 دقايق في التنفيذ. كل دقيقة بتاخدها في التخطيط بتوفر قصادها 10 دقايق في التنفيذ، لان انت تبقى عارف انت رايح فين، عارف انت بتعمل ايه، عارف انت ايه دنيتك. يعني على سبيل المثال واحد شغال في شركه مثلا، فهو عارف التاسكات بتاعته اللي المفروض يعملها النهارده، فقعد كده نص ساعه هو داخل الشركه، اعمل ايه، ازاي، فين، امتى، بأنهي طريقه، هستخدم ايه الحاجات بتاعتي، التولز بتاعتي، الكلام ده كله، وايه اللي قبليه والكلام ده. خلص بدري وظبط دنيته وقعد وواخد هو ماشي بدري. غير واحد تاني دخل وعارف التاسكات اللي وراه ويا دوبك خلص على الميعاد بالظبط. فهي الفكره في كده، انت بتخطط ازاي، ماشي ازاي، وجهتك ازاي، الكلام ده كله. كان من ضمن برضه الحاجات اللي ممكن تعملها اللي هو السوات اناليسيز، يعني تعرف السترينث بتاعتك اللي هي مناطق القوه بتاعتك، الاوبورتيونيتيز او الفرص المتاحه ليك، الويكنس بتاعتك اللي هي نقط ضعفك ايه وتحاول تصلحها، والتريتس او التهديدات اللي ممكن تهدد اللي الوجهه اللي انت رايحها او الهدف اللي انت عايزه. يعني تحدد في مقولة برضو يعني عجبتني، انت بتحدد نوعين من الاهداف اللي عندك، هم نوعين عندك: اهداف الحياة العادية او الاعتيادية، والاهداف اللي هي الغير اعتيادية. يعني الاهداف العادية ان انا عايز اخش كلية حلوة، عايز اجيب والله تقدير، عايز اتجوز، عايز اخطب بنت ناس كويسه، عايز اعمل اللي انا عايزه، وهكذا. دي اهداف اعتياديه، اي حد عادي هيفكر في الحاجه دي وهيعملها. الاهداف الغير الاعتياديه هي ممكن تكون مثلا حاجه زي اللي هو تسافر بلد معينه، تقضي مثلا زي مثلا ويكند في بلد معينه، تفتح مشروع خاص بيك، وهكذا. حاجات كده مش الكل بيعملها، او حاجات مش الحاجات اللي هي الحاجات الحياتيه العاديه يعني. بتخطط للاثنين، انت مهما حصل انت كده كده بتخطط للاثنين. طيب في مقوله حلوه جدا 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 قالها الجنرال مانجر تقريبا لموتورز يعني، فقال اتسال في انترفيو من الانترفيوهات، قالوا له انت ليه بتخطط للمستقبل بتاعك، يعني انت ليه بتخطط للمستقبل بتاعك؟ قال لك انا بخطط للمستقبل بتاعي علشان انا هعيش في المستقبل، او انا هقضي بقيه حياتي فيه، فعشان كده لازم اخطط له كويس جدا. فاعرف الوجهه بتاعتك، مش مهم الهدف، اعرف الوجهه اللي انت تروح ليها ايه وازاي توصل للهدف ده عن طريق الوجهه بتاعتك. حاول تاخد قرارات كويسه، او حاول تتعلم ازاي تاخد القرارات وتفكر في القرارات اللي انت هتاخدها. حاول تعمل سوات اناليسيز، ان السوات اناليسيز دي مهمه، بتعرف نقاط ضعفك ايه، التهديدات اللي بتواجهك ايه، الاوبورتيونيتيز او الفرص المتاحه لك، وكل الكلام ده كله. بس فدي كانت دردشه سريعه كده وانا يعني بعمل حاجه كده، حبيت يعني ايه اشاركها معاكم. شير بقى لو الكلام عجب. سلام.